هلا انت وين اهلك؟ انا امي وابي ميتين. وامتى ماتوا؟ انا من زمان. من زمان. فيك تدلني وين بتنام؟ لا قبائل الجينة. تمام. على اي جمعية الا جمعية حقوق الطفل. رحت ووقت شو هربت من عندهم. ليه؟ هون معجبك اكثر من المركز؟ ايه. انت كمان هون بالحديقة؟ ايه، ما بدنا نرجع على المركز. يعني مستاهل ما فيكم تقبلوهم ابدا؟ نحن بهالمكان هذا؟ استاذ هو الموضوع صدقيني مو من عنا، عرفتي؟ من عن مين؟ بتراجع حصل الوزارة بعد. تم فيهم. اكيد. اذا بتريد. في عندنا مو ما منحطين بنفس النظارة تبع تمام، لحالهم. كذا. تمام. لحالهم.